نهار تحب تكره حياتك في l'Algérie سهلة، ما عليك غير تروح تجبد كوارط. السلام عليكم احبابنا وصحابنا، اليوم جينا نحكيو على الكوارط. الله يسترنا في الجزائر، يا اخي يقول لك جزائر الغد، parce que كي تروح يقولوا لك هكذا حبيبي ولي غدوه. يا اخي قلت لك بصح هذيك البارح قلت لي ولي غدوه، سمع لي اليوم، ها اليوم دوكا رانا اليوم، انا قلت لك ولي غدوه، ما تفهمش انت. اي بصح فهمني، هذيك البارح قلت لي غدوه. يا حبيبي ما تفهمش انت، انا البارح اللي قلت لك باللي اليوم، انت باينة فهمها باللي على غدوه، parce que دوكا رانا اليوم يا اخو. كاينه كلمة واحدة اخرى تتلاقاها بزاف كي تروح تجبد كوارط، وهي صدقني غير ما على باليش يا حبيبي. كيفاش ما على بالكش يا اخي، راك خدام. ايه انا راني خدام هنايا، بصح الله غالب ما على باليش يا اخو، انا خاطيني يا اخو. اسمح لي يرحم بابا، obligé عليا نزيد ال S12 في ال dossier. واش حبيتني نقول لك، ما على باليش يا اخو. كاين واحد المرحلة ما كاش كيفاش تخدم كوارط بلا ما تجوز عليها. هادي ماشي هنايا، روح للبيرو اللي من هيك عند عمر. يعطيك الصحة خويا. الله يسلمك صحة. يا خويا هادي ماشي هنا، هادي عند سعيد، واش بيبعد فيك هنايا؟ قال لي عمر باللي عند سعيد. شوف روح عند عمر قل له قال لك السعيد هادي الخدمة تاعك، فهموا مليح. شوف صدقني غير انا خاطيني يا حبيبي، او يدير فيها بالعاني باش يليكيديك. واش حندير انا دوكا؟ إيه شوف مع بالقاسم. شكون هذا بالقاسم ثاني؟ هاوليك هاو يلعب دومين هنا، ان شاء الله يريقليك خو. حبيبي الله يسترك الكوارط يا خو. صبر راهي في الربطه، راني نزيد الا نربط ولا لا. واش دخلني انا؟ capable نربط نخسر كل جهة تكون كوارط. شوف الا ربحت نريقليك. اربط مربوطة عندي زوج. زيدهم يا خو. مبروك عليك مبروك عليك، رجليني يا خو. هو دوكا 3:30 انا نغلقو، ما تقلقش واللي غدوه نريقليك. هي généralement الناس تكره حياتها وتلاشي في النص، بصح شنو اذا انت كنت صامت وديسيديت باش تكمل ال combat، راك راح تجوز لمرحلة واحدة اخرى اللي هي مرحلة التعجيز. هنا الخدامين تاع الادارة راح يسيو يديروا كلش باش يصعبوا لك كوارتك. شنف عليا؟ شنف عليك كيفاش 8:30 جاي تنوض فيا انا؟ ال journal مازال ما قريتوش. يا خويا اسمح لي. ما اسمحش كاع تعيط، زيد تحل في فمك. راه شوف ال dossier دوك نوريك. هاك خصاتك S12 ولا تاع الزواج، هاي تربح. بصح كيفاش ما كاش من هادي؟ قانون جديد درناه اليوم الصباح، هاي تربح يا خويا. معليش دوك نجيب لك. اسمع واش من جهة تسكن؟ في Alger. جيب لنا S280 يا اخو. واش هادي؟ هادي تجيبها من اضرار، هادي نجيبها معليش. S280 تاعك، تاع باباك، تاع جدك، تاع جد جدك، هادو كاع نسحقهم. معليش يا خو نجيبهم. اكتب لي طالب خطي بيدك يا خويا. لازم بيدك؟ لازم بيدك، انا من كتيبتك نخدم فيه، parce que انت ناس ملاح ولا ماشي راجل يا خويا تعرف. ماشي مشكل. ماشي مشكل، اما لا تجيب معاها الجنسية باش ناسيوري بلي انت algérien يا خويا، راك تعرف on sait jamais. نجيبها. تجيبها؟ اما لا تجيب معاها زوج شهود يا خويا. على واش يشهدوا؟ واش يشهدوا؟ يشهدوا بلي انت راك حي. بلي انا راني حي. نجيبهم كاع هذوما دوك تشوف. يعطيهم الصحة زوج شهود هذوما يا خو. تسمى دوكا ال dossier راه complet، تديه يا شيخ. ما بقاش بزاف يا خويا، دوكا بقات لي تبروفي لي برك باللي نتايا انت هو يا خويا. وشنو هديتها؟ يا اخي يقول لك يخلق من الشبه 40 يا خويا، كيفاش نفيق انا باللي انت اللي راك في ال dossier؟ بالك حتى واحد من هذوك 39. تسمى دوك ال dossier ما ديش نتايا، تسمى دوكا هكذا. الله غالب حبيبي الله غالب. نقول لك حاجة، اقسم بالله وطيح في يدي غير نخرج فيك، والله غير تخلص هذا. امشي تربح على روحك، ما انت لو كان طيح في يدي روحوا في زوج نشري طوموبيلات حموره. في هذاك الوقت اللي حنا نكونوا نجرو مور الكوارط، في الجابون يكونوا بناو مطارات، بناو اوزينات، وحنا نبقاو نحلو même باش. الله يسترك يا اخو، اخلص عليا les impôts يرحم في باباك. ما نخلص ça va هكذا ما نخلصش. الله يعطيك ما تتمنى يا اخو، والله غير ندعي لك في صلاتي. شوف نخلص عليك هاد المرة، بصح شنو راح ندير فيك مزية كبيرة هكذا، وبالك تزيد تعاود هذيك تاع زعما هادشي خدمتي. لا حاشا يا اخو، والله ما نزيد نعاود هذيك تاع خدمتك. عكس تعاودها هيا تربح بر. Bon على كل حال باش تيفيتي هاد المشاكل كامل كاين حل واحد اخر، انا على كل حال personnellement jamais طحت فيه، mais يقولوا باللي كاين. حبيبي ال dossier تاعك راهو ناقص يا خويا. افتح فيه كلش قدام. ايه قول لي يا خويا هذا خلاص هاد الورقة هادو c'est pas la peine يا خويا، دوك نريقلي. في العالم لقاو حل لهاد الظاهرة، c'est que يخرجوا كاع les papiers تاعهم par internet، système هذه هي. حنا دوكا même كي تفري كوارتك. ومازلنا في هذوك المشاكل تاع حبيبي نقصتوا لي نقطة، انا وسمني توفيق، كتبتوا لي توفيف، خصت نقطة فوق القاف وراح يروح لي ورث على جال هاد النقطة. ايه نقطة جاي تهضر عليها انت يا حبيبي، الناس بدلنا لهم اسماواتهم كامل وما هضروش يا خويا. اي امشي منها الهم بابا، déjà باينة منها ما كاش منها اسم تاع توفيف هذا. مرا، ايه مرا عامل هكذا. لا هذيك غلطه، انا راجل داروني مرا. ايوا نكذبوا ال système يا حبيبي، مكتوب هنا باللي نتايا مرا يا خويا. سبحان الله، نسى تحت اخر الزمان. Et c'est pour ça اللي الناس يروحوا لحاجة واحدة اخرى باش يريقليو كوارتهم. شوف حبيبي انت ودراهمك، باسبورات انا راني نزور فيهم 10 ملايين الواحد يعني، بصح شنو ما فيه حتى فيزا، بصح كاينه حاجة نخرجه لك خير من تاع لا دايرة انا. قول لي خو كاش جديد في les diplômes، كاش عفسه كاش؟ كاين خويا، عندي دكتوراه تاع جامعه باب زوار، احسبها لك 500,000 يا خويا. واش ندير بها الدكتوراه يرحم باباك؟ نشريها ب 500,000 باش نرميها في الدار. اما لا شري ماجستير تاع الخارج يا خو، احسبها لك سومه شابه يا. ان شاء الله ان شاء الله. قول لي يرحم بابك، راني قصدك في شهادة الميلاد. يا اخي على بالك بلي ما ندخلش للبلديه. عبالك اسمح لي mais طيحت لي ال niveau بهذه تاع شهادة الميلاد يا اخو، انا نخدم شهادة الميلاد، هذه هي اللي قال لك البلدية. على جال هاد البيروقراطية اللي بانت لنا بطاقة التعريف الالكترونية حاجة عظيمة، alors que الدول الافريقية هذوك اللي ما كان والو داروها ça fait très très longtemps. كانت الحلقة تاع اليوم على الكوارت في l'Algérie، j'espère تكون عجبتكم. نسلموا على كامل الخدامين تاع البلديات اللي دايرة، انا اكزاجيريت بزاف على بالي، c'était juste قصره و plaisir. انا ما بقى نقول لكم كي العادة غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا من عاش. اي ما تنساوش تابونيو في la chaîne YouTube، كليكيو عليا، كليكيو هنا كليكيو هنا هكذا باش الفيديو تلحقكم غير تخرج في رمضان ومن رمضان. اي كاين les vidéos قوة راهم جايين، غير ابونيو. ايا واش راك تستنى؟ ايا cliquez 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 هنا.